السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي، قناة المطبخ الجزائري. اليوم إن شاء الله رايحين نديرو مع بعض خبز التورتيلا، ورايحين تاني نوجدو مع بعض لافارس نتاعو. بلا ما نطول عليكم، رايحة نبدا اولا باللافارس تاعو. لهنا كان عندي نص صدر تاع دجاج، قطعته هكذايا شرائح كما راكم تشوفوا هكذا. رايحه نديرلو تشكيله من تاع لي زيبيس كما راكم تشوفوا لهنايا. عندي قزبر مرحي، عندي كركم، فلفل، شويه تاع فلفل الكحل ما نكثروش منه، عندي زنجبيل، وبطبيعه الحال الملح. فوالا، عندي لهنايا حوالي مغرفه كبيره تاع قارص ليمون. رايحة ندير تاني حوالي 4 مغارف تاع زيت الزيتون. فوالا، تحبوا ديروا الزيت العادية هايليك ديروا، انايا راح ندير زيت الزيتون، لانه زيت الزيتون زيت صحية. فوالا، درت انا حوالي 3 مغارف هكذا. نخلط كل شيء مع بعض. هنا الا كان عندكم ياغورت ناتور، ياغورت طبيعي تقدروا تزيدوا، عندكم لا مونطارد تقدروا تضيفوا لها تاني، تحبوا تربيو لها تاني شويه تاع بصل ولا ثوم كيما حبيتوا. يبقى كل واحد والذوق نتاعو. فوالا، انا نخليهم شويه هكذايا، واحد 10 دقائق ربع ساعه يتماريناو ويطلقوا مع بعضهم بعض يعني لي زيبيس هادو. ورايحه ندير لهم شويه زيت في المقله ونقليهم. هذه نحطهم بجيه. بالنسبه للخبز التورتيلا، يكون عباره عن فرينه، حليب، زيت، شويه تاع هنا كما راكم تشوفوا مغرفه تاع الحضا، مغرفه تاع لا ليفور شيميك خميره تاع الحلوه، وشويه ملح. دوك رايحين نتبعوا المراحل والمقادير خطوه بخطوه. اذا نبداو بسم الله على بركه الله، والصلاه والسلام على رسول الله. نجيبوا لهنايا باش نخلطوا يعني العجينه تاعنا. عندي لهنا الكاس اللي مولف نستعمله باش نعبر معكم الفرينه. بسم الله. عندي لهنايا 3 كيسان تاع فرينه هكذا. هذا الكاس الاول. نزيد الكاس الثاني هكذا، ونزيد الكاس الثالث هكذا. فوالا، حط الفرينه تاعي بجيه هكذا. عندي لهنايا مغرفه صغيره تاع حليب بودره. فوالا، عندي مغرفه صغيره تاع لا ليفور شيميك خماره تاع الحلوه. فوالا، وعندي لهنايا مغرفه صغيره تاع ملح. فوالا، نجيب ثاني الزيت، نجيب هكذا مغرفه صغيره، عفوا مغرفه كبيره تاع ماكله، وندير 3 مغارف تاع الزيت هكذا. بسم الله، ان شاء الله راكم تتبعوا فيا. هذه المغرفه الاولى، وهذه المغرفه الثانيه، وهذه المغرفه الثالثه. فوالا، نخلط كل شيء مع بعض هكذايا. فوالا، هي عجينه سهله وبالخف توجدوها.
نحاول ندخل كامل ونمزج المقادير اللي درتهم. فوالا. ومن بعد نجيب حليب عادي، يعني ما يكون دافي ما سخون، يعني حليب عادي تقدروا من الثلاجة تستعملوه وتبداو تلموا في العجينة نتاعكم. فوالا هاكليك. بسم الله. ندير بشويه ونخلط حتى نلم العجينه نتاعي هكذايا. لازم نتحصل العجينه تكون طريه. هكذايا. هنا مانيش رايحه نقيدكم بالكميه تاع الحليب، دونك على حساب العجينه، يعني لاباط تاعكم كي تشوفوها طريه شويه تلاصق في اليد، شويه ماشي حاجه كبيره، تقدروا تحبسوا. فوالا هكذايا. ان شاء الله راكم تتبعوا فيا باش تنجحوا فيها ان شاء الله. هنا نحكم العجينه تاعي على بلان دو طرافاي ونحاول ندلكها شويه، واحد زوج ولا 3 دقائق هكذا. فوالا حتى تولي لي هكذا طريه مرساه. نجيب هكذايا الساشي ولا بابي فيلم ولا ونغمدها ونخليها تريح حوالي 10 دقائق ونعاودو نولو ليها. لو طون اللي العجينه تاعي حطيتها تريح شويه، رايحه نوجد معكم اون صوص. رايحه نرافقها مع خبز التورتيلا، ان شاء الله رايحه تعجبكم. لهاد لاصوص رايحه ندير مباشره هكذا باش ما نطولش عليكم. رايحه ندير كاس زيت، فوالا كاس يكون هكذا معمر. بسم الله. رايحه ندير حبه تاع بيض كامله. بسم الله هكذا. رايحه نضيف لها هكذا شويه تاع توم، سنينه ولا زوج. رايحه تاني نضيف قسم غرفه تاع ماكله قارص. ندير شويه فلفل الكحل هكذا شويه غير على راس الغرفه. ورايحه ندير تاني الملح، والملح هنا يبقى حسب الذوق. عندي لهنايا انا رايحه نستعمل هاد الكاتشب. هنا تبغوا ديروا يعني لي صوص الحارين اللي يحب ياكل الحار، سينو تقدروا ديروا مغرفه كبيره تاع الطوماطيش تاع العلب. فوالا هكذايا. ان شاء الله راكم تشوفوا معايا، نسير هكذا باش تشوفوني مليح. فوالا هكا قيت زوج مغرفات صغار. فوالا نضيف لها تاني هكذا
قطع من تاع الفرomاج. فوالا هكذا. ونزيد لها حوالي ربع من تكون عندكم حبة بصل، قطعوا الربع فقط، الربع، وديروه هكذا، قطعوه وضيفوه للخليط. فوالا. هنا بعد ما درت كامل المقادير تاوعي اللي كان عبارة عن كاس تاع الزيت، حبة بيض، ربع بصل، ربع قطعة تاع بصل، شوية فلفل، شوية ملح، الفرماج، ومغرفة تاع كبيرة تاع القارص، حوالي 2 مغارف صغار تاع كاتشب قلتلكم، ولا تقدروا تستعملوا طوماطيش تاع العلب، ولا حتى لي صوص الاخرين الحارين. وتقدروا تاني تضيفوا لها شويه تاع معدنوس. وما نساوش تاني درنا حوالي سنينه تاع توم ولا زوج. دوكا انا راح نطلعهم بالبغا، وراح نشوفوا النتيجه تاع هاد لاصوص. بسم الله. هنايا علاش توقفت هنا؟ كي تشوفوا حاولوا البغا ما تطلعوش وتهبطوا حتى تشوفوا هذا المزيج لهنا، هذا الخليط اللي درناه تحت بدا بدا يدير رغوه، وبدا يطلع ويغطي كامل هذه الزيت. فوالا بسم الله. تبعوا هاي ان شاء الله تكونوا تبعتوا معايا وتشوفوا. بسم الله. كي تشوفوا هاد الرغوه هكذا طلعت لكم وتغطات لكم شويه زيت، بداو في البغا تاعكم تطلعوه وتهبطوا. فوالا بسم الله. فوالا هنا رايحه نتوقف. هنا بعد ما توقفت، شوفوا القوام نتاعها هكذا. شوفوا لي لهنا القوام نتاعها. هاي دوكا حنفرغها في هذا البول ونحطها تبرد، ونروح نولي العجينه نتاعي. فوالا الا كان عندكم معدنوس قلت لكم زيدوا لها شويه تاع معدنوس. هنا بعد ما ريحت العجينه تاعي 10 دقائق، شوفوا لهنا كيفاش ولات الطراوه تاعها. فوالا نحاول نقطعها هكا 6 ولا 7 قطع. بسم الله. ونديرها كرات ونخليها تزيد تريح حوالي نص ساعة. فوالا هذا كيما راكم تشوفوا. هكذا نعاود نغطيهم ونخليهم يزيدوا يريحوا حوالي نص ساعة.
بعد ما ريحت العجينه تاعي نص ساعه نحاول نحلها ونستعمل دايما الفرينه هكذا. بسم الله، نحل وندور هكذا باش يجيكم الشكل الدائري هكذا. نخليش الاطراف تاعها خشن، نحاول نحلها كاع على مستوى هكذا كيما راكم تشوفوا. يكون السمك تاعها هكذا رقيق. دوك نحطها طيب وتشوفوها معايا. ندير الطاجين تاعي ولا الطاوه ولا المقله واش عندكم على نار قليله ورايحين نطيبوها مع بعض. نكون حطيت الطاجين تاعي يسخن. انا اللي راني دارتهم في طاجين هكذا هنايا. نسويها مليح هكذايا. ونحاول كل 10 ثواني نقلبها دايما على نار قليلة حتى تشوفوا هيدا. تشوفوا هاد الفقاعات كما راكم تشوفوا يبداو يبانوا. دوكا راح نقلبها معكم. بسم الله. كي تشوفوا هاد الفقاعات معناتها العجينه تاعكم راكم نجحتوا فيها. هكذا كيما قلت لكم غير تشوفوا هاد الفقاعات معناتها نجحتوا في لاباط نتاعكم ولا في خبز التورتيلا نتاعكم. ودوكا لهنايا نجيبو هكا سنيوه ونحطو هكذايا طرشون ولا سربيته ولا تاع كوزينه. نجيبو الخبز التورتيلا تاعي نحطو كيما هاك ونلويه هكذا كيما راكم تشوفوا. نلويه باش يقعد لي طري. نجيب هكذايا ساشي هكذا ساشي كيما تشوفوا وندخلو اللي هنا هكذايا ونغلقو. انا باش ما نطولش عليكم رايحه نكمل كامل الخبز تاعي نطيبو ومن بعد نعاودو نتلاقاو. راني زدت وريت لكم طيبت واحده اخرى تاني باش تشوفوها طريقه الطهي تاعها. فوالا هيدا شوفوا هذا النابل. حاولوا كل 10 ثواني هكذا كلا تقلبوها هكذا يعني كل شويه قلبوا على الوجهين. فوالا هكذا كيما راكم تشوفوا كل شويه قلبوا.
حاولوا ما تخلوهمش يتحمروا بزاف باش ما يتكسروا لكمش، فوالا يقعدوا لكم طريين. فوالا هذا شوفوا هادوما الفقاعات. معناتها هنا العجينه تاعكم ان شاء الله تنجحوا فيها 100%. فوالا كما قلت لكم انا حبيت نعاود نزيد نطيب معكم واحده اخرى ثانيه باش تشوفوا طريقه الطهي تاعها. دوك نكمل الباقي كما قلت لكم من قبل، ونتلاقاو كي نكون نفرسي فيهم نعمر فيهم. هنا كما كتشوفوا شوفوا مع بعض كيفاش خرجنا الخبز تاعنا تاع تورتيلا هكذا صنع منزلي هكذا كما راكم تشوفوا. شوفوا هاي طريين هكذايا. دوكا رايحين نعمروهم مع بعض. بسم الله. كما قلت لكم دوكا رايحين نعمروهم. لهنا جا وليدي هو اللي رايح يعمرهم. فوالا رايحين نديروا هذيك لاصوص اللي خدمناها مع بعض، اللي درنا فيها كيما شفتوا الزيت البيض، يعني مقادير بسيطه وتقدروا تحضروها في الدار، يعني يكون كل شيء يعني صنع منزلي تفرحوا بهم ولادكم ويشاركوكم تاني في الطبخ تاعها. دوكا راها زاد لي فريت بطاطا فوالا. يزيد لهنايا شويه تاع بصل، يعني لافرس هذه ديروا واش حبيتوا. انا لهنايا كان المغزى تاعي اني نوري لكم خبز التورتيلا كيفاش يتحضر. فوالا لهنا رايحين نزيدوا الدجاج تاعنا اللي مارينيناه وقليناه. دوكا رايح يزيد المايونيز. فوالا très bien. دوكا شوفوا طريقة الغلق نتاعها. فوالا ويقلبها على الوجه اللي غلقوا ويبانينيها. لهنايا باش تبانينيوها كانت ما عندكم بانينيز اللهم بارك، ما عندكمش تقدروا تبانينيوها في مقله ولا طاوه ولا طاجين. المهم انكم ديروا هذا النوع تاع ساندويتشات باش تفرحوا ولادكم وياكلوهم نقيين في الدار. دوك حنايا رايحين يكمل يوجد وش قعد ويبانينيهم ونحطوهم في صحن التقديم. فوالا دوكا راح يزيد يعمر معاكم الخبزه الثانيه. فوالا يدير هذيك لاصوص اللي وجدناها، شويه تاع البطاطا تاني، شويه تاع البصل، ويزيد هذاك الدجاج اللي وجدناه. فوالا ولي صوص يبقى لكم اختياري نتوما. لهنا راح يضيف شويه تاع مايونيز. وكما قلت لكم اللي عنده بانينيز يبانيني في البانينيز ديالو، اللي عنده مقله يدير في المقله، عنده طاجين يدير في طاجين. لهنايا المهم ياكلوا وليداتنا حاجه صحيه في الدار ويشاركوا معنا في طيابها. فوالا
ودوكا نشوفوهم بعد ما نوجدوهم، نشوفوهم مع بعض في صحن التقديم. وهكذا نكونوا تحصلنا على طبق خدمناه مع بعض، هو طبق صيفي، خبز التورتيلا، وصنعنا منه يعني ألذ خبز تاع او ألذ ساندويتش تاع التاكوس. ان شاء الله تكون تبعتوا معايا المراحل، تقدروا تخدموه نتوما وولادكم في هذه العطلة الصيفية. شاركوكم في الطهي تاعو بصحتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.